وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر خرج معتشرا في الفتنة فقال يمسك عن البيت صنعنا كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر خرج معتبرا فريحا في عمرة كونه في الفتنة هذه فتنة كم مغادرة قال عبد الله الزبير بمقابلة حجاج العربان كحجاج بن العربان أو عبد الله بن الزبير حملكي وعبد الله بن عمر الذي يقول مغادره بكلمته فقال إن صدقت عن البيت بيت الله ملك رجال خروج وملكم صنعنا كما صنعنا رسول الله في غنبه مبارك في كل وقت من المغرور أرسل ولكن فالسرب حرمة أو صغيب على كبرة فأهل بعمرة هي مناسبة في السلام مع رسول الله إليك حديبك شريفه فأهل بعمرة من أجل سنة كان أهل بعمرة عام الحديبية وفسيحة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن عمر رضي الله عنهما أنه وحل وقال حيل بيني وبينه لفعلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حين فعلت فارق رشد بينه وتلاقت ما لكم في رسول الله أسوة حسنة. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا شويبة عن نافع عن عبيد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله أخبره أنهما كلم عبد الله بن عمر وعبد الله بن عمر صرف بشوف خبر يقولي قال حدثنا عبد بن إسماعيل قال حدثنا شويبة عن نافع أن بعض بني عبد الله قال له لو أبو عبيد الله وعبد الله يا صالح بن فإني أخاف أن تسخر كثير قامت تكذب هر قال عمري وقالت تسخر فإني أخاف جدر بيت الله تنظر سجن جوري وقال عبد الله بن عمر خرجنا من ذنب لمناسبة وحيث كفار قريش من البيت فنأخذ ونحر من ثمناياه وحلقاه وقصره بعد ما يقول قصره أشهدكم أني أوجبت عمرة فتخليا على بينه وبين البيت ينقل تزور وسيد تخطو أو تطواف نمرة طواف وسعي دوارد أو فحيد على بينه وبين البيت ينقل يعني كبتي تنام كما صنع رسول الله وصار ساعة ثم قال ما أرى نبي الانكشاف الدوار وقال إذا عمري ولا حج أشهدكم وإليكم أني قد أوجبت حجة مع عمرتي وفارق الشهر في يومئذ وعمرة की عرفات नहीं तब हज किस्ता عمرة की तवाफ ज़ियारत नहीं तब हज किस्ता عمرة की तवाफ वदा नहीं तब हज किस्ता عمرة की रफ़े जमरात नहीं तब मिना मुज़दलिफ़ा हज किस्ता जवाब वाहिद ममनूआत के वाहिद बचा के ममनूआत इहराम किस्ता वतवाफ तवाफन वाहिदन وسعيا واحدا نبص خذي حيلولا لنا وسطا نيو طواف ويو سعيدي باختلاف كتاب الحج راجحة بقالب بدو طوافون في كتب سعي وهي مسألة سوي يو طواف ويو سعي نم سوي إذا دعا عمل واجب فردي يو عمرة أو يو حج نيو حج يو طواف أو سعي لحج بار يو عمري أو الذين من جواب ذاك كذا يبيد حل بار فردي ولا حتى حل منهما جميعا और उनकी तवाफ क़ारिन नहीं हलाले दे उनकी तवाफ सरा नहीं हलाले दे जिमाना हलालेगी कल हलालेगी कि आखिरी तवाफ और सर के बंदा तवाफ तहिल दफारा दे नूर तफसील पे किताब हज के रही और फसेशा وبه قال حدثني شجاع بن الوليد سمع نصر بن محمد قال حدثنا صفر عن نافع قال ان الناس يتحدثون ان عمر اسلم قبل عمر وليس كذلك ولكن عمر يوم الحديبيه ارسل عبد الله في امره له عند رجل عمر فرض الحديبية أستاذ عبد الله أولئك عبد الله بن عمر زويلرا يوتري تعالى سلف فرض نانسوار يأتي به ليقاتل عليه وجه وإذا ما فرض ابتدائي صحابي صلى الله عليه وسلم دائما روي أو دائما روي جتوا شعورا خلق دبزور فار من تولي جنتك ولا خبري وتولي أو نبي ثم يبايع وبيعات وترك إلى أن الشجرة وعمر تقدنا وفدي فبايع عبد الله بن عمر ولا ليه هذا بيعاته بيعاته ما تكره بيعات مرضى وجاء به إلى عمر يستلزم للقتال يملي ناس ضرع مستلى لا بيعات إلا ذكر الغرض إذا مضم حاضر ذكر فأخبر بالخبر والتزويد لا ترى النبي صلى الله عليه وسلم يبايع ولا يبايع تحت الشجرة لا قال تزويد وفندل قدر فذهب عبد الله بن عمر وتركوا على حتى بايع رسول الله وهي التي يتحدث عن ابن عمر أسلم قبل عمر بيعات الرضوان ما في فرده قال هشام بن عمار حدثنا وليد بن مسلم قال حدثنا عمر بن محمد العمري قال اخبرني نافع عن ابن عمر لان الناس كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحديبيه تفرقوا فاروق وطور لونك فاذا الناس مشركون خلف حال كونكم النبي عليه السلام وقال يا عبد الله انظر ما شاء الناس
احدثوا برسول الله صلى الله عليه وسلم لك وصلت توي يتوجع لخلق تولي توي بدي فرص بس اللي كريدين ما تطبيق التوبة ووجدهم يبايعون تبي عمر صار فبايع عبد الله بن ثم رجع إلى عمر ثم خرج عمر بصره فبايع كبسي وبه قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا يا قال حدثنا إسماعيل سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في أكبر فما فوتنا معه وصلى وسعينا معه وسعى إلى الصفا والمروة فكنا نستره من أهل مكة. Ibadah Hudaybiyah ke Peygamber Mubarak tawaf narik. Dah Hudaybiyah nafas Umratul Qaza kamawa. Paayanda ka kubun hijrah ke क्योंकि Qaza dah Hudaybiyah wa zakira wa. Tawaf ko watafa watufna ma'ahu wa salla barakata wajib wa sallana ma'ahu wa sa'a baina as-safa wal marwa numbati farda kula dah lima tahun. Numbati dia per wudu ibadah mias ke لا يصيبه أحد بشيء تفكرني يا بغيش يا كذي معاهدة شيء وخبيان شيطانا جدا فرمسيشا. وبه قال حدثنا حسن بن إسحاق قال حدثنا محمد بن صالح قال حدثنا مالك بن مغرب قال سمعت أبا حكيم قال أبو وائل لما قال سهل بن حنيف أبو وائل سهل بن حنيف سفين سفين أرى مقام دي إذا حضرت علي وذا معاوية رضي الله عنهما فمناسي مضبوط جام شوي Dinirani, nukatena untuk sahal dan terpuskau, orang nastabir dalam takaran maklumat dan terdetek di susu oleh khabar. Apakah Sahal bin Hudair ya salah satu syaitan, biittahum ar-ra'ya, bahwa itu madulah pas. Tersebut dari negeri, atau dari ada sih Muawiyah pembantu dari jam masalah pemutirin tomat pada level. أو تصوم معاوية مجري أو دي ويجعلي سيف بناجاي ده معاوية بحق عليه المقبل رأيتهم مدولة ولي بيغمبر مبارك ده قتال بين المسلمين نمانا كذا وده صبر قتال دولة المقبل اجتهاد ورأيتهم مدولة فلقد رأيتني أسمثال ما زان لي رأيت نفسي يوم أبي جندر يوم فرارك أبي جندر يا يوم إعطاء أبي جندر إلى أبيه كما رسم هذا الحديبية ما زال لي هذا ذنب غير سبب بايع إجابة كوكب بايع كنا يا ذنب غير سبب بيغمبر مبارك بيمنك وصولها كوموينا كوكب ذنب غير دامر مزبوط أوا لكن بطاو لك ذنب غير أنا تسالي شوا أو ذا بيغمبر غير سيكسر فتحقق مبين شوا ولو أستطيع كما قدر لي إرادكم فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر في منبر جسول حرام ما بلد كلمة تتعقد من الرد كلمة وتعقد بلده من جدا في منبر أمر من لا بد هذا في عمر طول بيتنا سرنا نخير والله ورسوله أعلم فقبلوا إذا قرأت قال والله رسول أعلم ويجي بخبر نزلتك التصوفين علي فحق لمعاوية فباتل الدار يبالدها وجسوقي معاوية فحق لوالي فباتل الدار فجمع كبه فريدة جمع كبه ولا مسلمانا فجمع يا وخبر أشبه ده مسألة ويمكن في عمر مبارك سرطوري فوقه قولي لما تقول وده نقطة سانتيار وسط وبدأ كم كيه خود سانتيار وخود كم كيه خود وما سانتيار كده جمال كل شيء كان هو مدانا فقط كيف خود دولو كي فقط هذا ما كي أو يقصد دوري بيجي وجي خود اليوم أسان جالسة وما وزعنا من ذلك خود دوري بسرطنو مرادنا جهاد مراد سجدة لك خروج جهاد يو أمر يخدعنا شبكم وتكليف كي صح أمرنا دوري خود يبوديو إلا أسهلنا بها يدور متأسان جال وستلا أسان جال لا وجه مسبب يدور dasi amar tadi mungkin biar cepat ada sah amar cepat membandewa so yufli Allah umum tabak itu santiara wasdala ari amar tadi cepat tadi mungkin qabla hal al-amr ila Muawiyah kan disebutkan mana itu dengan Utsman yusul dalam itu illa fajr alaina magar farun ubra hukki ila jam double itu mana dikir pernah tidak mungkin dari terakhir Rasulullah حكمان مقرر حكمان في جوړو شي نو بل سورة ولا شو خوارج پکې جوړه ما نشو او خوارج وروته نو دا په پیغمبر حدیث دی چې کله مسلمانان یو بل سره قتال شروع کړي بیا به نه بدلېږي ټول به دې کې نه
ذكر بسيشا مناسبتنا jadi perut mujadil pada dia ke alam alana. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب بن مجاهد عن ابي ليلى كان بن عمر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الحديبيه والقمر الناصر على وجهه فقال يؤتيك وهم رسلا قلت نعم. مناسبتنا كتاب ابن وجران pada dia. فهل يقصد ثلاث Bagi ada tisu di siapa? او اخرج سته مساكين يوم فيكتب نسيكا قال ايوب لا ادري باي هذا بدا وبه قال حدثني محمد بن هشام Atau tertib wajib dari rutin itu. أو تشبه مسكينان ولا وكيوتون ذا حكي ها. وبه قال حدثني محمد بن هشام أبو عبد الله قال حدثنا وشيخ عن أبي بشر مجاهد عن الرحمن بن أبي ليلى كان بن عمر رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية ونحن مسلمون وقد حصرنا المشركون قال وكان عندي وقفة وجعلت الهوى متصافة ولا وجه فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم. لا بد أن يقوم محاصرة فلا تكرهها وأقرب يختبئ sebagai saat itu maksudnya siapa? Amar Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yudika wa amrasika qultu na'am qala wa min hadhihi al-ayat man kana minkum maridan aw bihi yadrasi fa idza tujiya dan dapat dimaksudkan awliya dari siapa? Baru bisa jawabin wa berarti mata dari dalam dulu sarung awalnya oh cukup kui atau jawab salah dulu siapa? Ini qala hadatsani Abdullah bin Muhammad qala hadatsana Yazid bin Zurayn qala hadatsana Sa'id bin Qatadah an hadatsana Umar bin وقيل وقرية بعد المدينة على النبي صلى الله عليه وسلم وتكلموا بالإسلام فقالوا يا نبي الله إنا كنا نذر عن ولا نكون من أهل الريب. Bulan dua yaitu ahal dari tersebut kuninu, namun tak berkerja kelo atau bukan bebas dalam. وصوفا من المدينة فأمرهم رسول الله. Nama berdoa. فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بدفن ولا وأمرهم أن يدخلوا فيه. Nabi orang ini bukan ru'at jamaah. ويشرب من البان له وهي فانطلقوا حتى إذا كانوا ناحية الحرة كفروا بعض الإسلام وقتلوا رأي النبي صلى الله عليه وسلم وصابوا زوجها. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فوافق فأمر بهم ثم رأيناهم ووضعوا أيديهم وضربوا بناحية الحرة حتى ماتوا على حالهم. قال حتى بلغنا عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك كان يحب على صدقته وينهى عن الكفرة وقال شعبة وأبان وقال شعبة وأبان محمد بن قتادة من عرينة وقال يحيى بن أبي كثير وأيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه ولكن شربوا من ألبانها وأبوالها لكي تفصيل ما في الملك وقوة المهدي الطويل شباب أي ما من عقل وبه قال حدثني محمد بن عبد الرحيم لو كان ترغيب بلا ماذا تبين الهام قال حدثنا حفص بن عمر أيوب أبو عمر الفوزي قال حدثنا محمد بن زيد قال حدثنا أيوب والحجاج الزواب قال حدثني أبو رجاء مولى أبي قلابة فكان عمرو بن شامي أن عمر بن عبد الله استشار الناس يوما قال ما تظن بهذه المسألة عمر بن عبد العزيز المشورة وخلق تجري كرباتشو ودي قسامة ما تقولون في هذه المسألة قسامة ستر يوزيك مولي منتشي أو قاتل إيمان देखिए मुस्तकिल बाब रवानी पतिरमिजी बुखारी के तरफ तफसील को देता है पूरे इख्तिलाफ दे बने के कसामत के साथ पूरी कसामत के ऊपर से बात देखिए पूरा और जो भी अबटोल जिक्र को बाब कसामत को बुखारी के दे और पतिरमिजी के अंदर तफसील पे मान दे وقال الحق قسامة حق يعني قصاص حق شاو قضى بها رسول الله وقضت بها الخلفاء قبلها وقال أبو رجاء أبو خلافة تحت شانه عمر بن عبد العزيز وعن بصير بن سعيد أين حديث أنس في العرينيين؟ هذا دليل العرينيين هم قسامة وكان ذكاها يصار منذرشوا منذرشوا نبي عمر عليه السلام عرينيين ولا قصاص ولا أبو خلافة إياه يحدثه أنس مات حديث ويلده قال عبد العزيز بن سعيد عن انس بن عرينة وقال ابو قلابة عن ابن حكم ذكر القصه صرف مختصر تتبعها قسامة نوع قسامة के قاتل नहीं मालूम قسامة के قصاص निष्ठा قاتل नहीं मालूम और قاتل मालूम और अगर قصاص منه सके वाला का يدا تقطع الطريق يراك امر من انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله اغيرا بس وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله يبارك فيك.